أيها الإخوة والأخوات، إن هناك صحابي جليل يسمى بلال حبشي، جاء من حبشة، وهو كان يؤذن في المدينة المنورة، فلذا كان يسمى مؤذن الرسول صلى الله عليه وسلم. وهو كان أسود اللون وأكبر الشفتين وأكبر عينيه، وكان يعيش في المدينة وكان يؤذن، وكان صوته جميلا. أهل المدينة كانوا يحبونه أنه يؤذن، فعندما يؤذن فالناس يأتون إلى المسجد النبوي. فمرة يوم العيد يعني يوم الأضحى، الرسول صلى الله عليه وسلم سأل بلال رضي الله عنه، قال: يا بلال، ماذا ذبحت؟ ماذا قدمت من الأضحية؟ فطبعا بلال رضي الله عنه فقير، لا يجد جملا ولا كبشا ولا ماعزا ولا بقرة ولا أي حيوان يجوز الأضحية بهذه الأنعام. فقال: يا رسول الله، كان عندي ديكا فذبحته، لأنني ربيت هذا الديك وأطعمته وسمنته، فلذا اليوم أنا ذبحت هذا الديك. رسول الله صلى الله عليه وسلم فرح فقال: أيها الناس تعالوا. وجاء الناس فقال الرسول صلى الله عليه وسلم: أيها الناس، هذا بلال مؤذننا، هذا بلال مؤذننا، ألم تسمعوا عندما أنا سألته ماذا هو طبح في الأضحية اليوم يوم العيد؟ فهو يقول: ذبحت ديكا الذي أنا ربيته في بيتي. فأيها الناس، هذا مؤذننا يعني بلال ذبح مؤذننا. الرسول صلى الله عليه وسلم اختار أسلوب التربية، أسلوبا غريبا، ولم يقل: يا بلال، هذا لا يجوز في الأضحية، ما قدمت في الأضحية وذبحت، بل أسلوب التربية غريب ونادر. الرسول صلى الله عليه وسلم يعني هو يعرف أن بلال فقير لا يستطيع أن يذبح جمل ولا بقرة ولا كبش ولا معز ولا شاة، فلذا ما عنده كذبها. هذه أضحية، ما عنده يقدم لله سبحانه وتعالى ولدينه. فلذا الرسول صلى الله عليه وسلم عندما أعطاه وقال عنه أن بلال مؤذننا ذبح مؤذننا، هذه تزكية وهذه شهادة قيمة لبلال رضي الله عنه.